السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير. المهم اليوم جينا نديرو فلوق جديد كما كتشوفوا اليوم معايا بنت خالتي. غنخليها باش تشوفوا كي غيدوز النهار ديالي حيتاش معروضين. يلا احنا دابا خرجنا غادي نمشيو نقلبوا على العواد اللي حيتاش غادي نطيبوا برا. خليكم معايا. يلا معايا نقلبوا على الحطب. واخا اول مره غادي نحطب ما عرفتش انتي ماشي عوادة صاحبتي سيري لقدام. صراحه ما عرفتش شنو كيفاش كيحطبوا. المهم خليكم معايا. احنا بدينا كنجمعوا العواد. انا جمعت بركه عليا. كيفاش معليش كيفاش جينا نزيدو. واحنا كنا واش ميشي هي تروحك بالسخانه. هنا الصراحه موجود العواد، يعني بلا ما تحتاج انك تمشي تقلبي كلشي. انا مستفيد. شو دابا فرشوا كويشات مشات في الغابه. تسمى غابه غير المهم غابه ماشي غابه. المهم كاين شي ما كاينش ربيع صراحه حيت اكادير الساعه ما فيهاش ربيع. غادي نفرشوا الكواش. خليكم معايا تبعوني. الشطابه ماشي واخا انا نجيب البلا ديالي غنجيب الشطاب هنا. وصافي كضرب في اليد راه فيها الشوك.
صاحبتي سيري نجيب لك دابا واش فرشنا عييت فرشنا نمشيو نجيبو داكشي اللي خاص ونشعلو العافيه ونرجعو. غنديرو حفره كنحفر بالمغرفه لقيت هنا حتى شي حديده غنديرو حفره صغيره باش يجي الحطب مدفون فيها واخا ما عندي جهد. عرفتي تخيلت راسي بحال دوك اللي كيقادو دوك القصوره بالعود وكيبداو يحفروا. هانتوما درنا الرفيسه درنا المرقه دابا كطيب. خليكم معايا تشوفوا التتمه. هانتوما العيالات الحادقات طبيعه. شتو هنا كيزيدوا العجينه خفلاله ما تكفيش. حليمه ما قداتش العجينه. انا خالتي صوبات المسمن ديال الرفيسه كما كتعرفوا. قناه شهيوات الزرهونيه اللي بغى الوصفه يدخل عندها القناه غادي يلقى الوصفه تما. ايوا هانتوما هذه هي الرفيسه ديالنا اللي طيبه كامله على العواد، لا من التريد ديالها ولا من المرقه. وهنا الديسير وبصحه وراحه شكرا على المشاهده ونتلاقاو في فيديو جديد فلوق جديد ان شاء الله.